علينا يا ربي بالشتاء الحمد لله. الحمد لله يا ربي. شنو في الطريق الحاج الحيطة والحذر. راه الكليساج الثلج يريفي السيارة بنوات بكلاس شوفاج على لافابير تاع البارفريز. فان شاء الله توصل في اشوف الارواح البشرية هذه احنا راهي غالية بزاف. مسؤولين عليها كل واحد مسؤول من المكان تاعو، حنا من المكان تاعنا وانتم المنبر تاعكم. دونك سوقوا بحذر، كونوا واعيين في الطريق وحافظوا على ارواحكم وعلى الارواح اللي معك. بارك الله. جمله من التعليمات نعطيوها لك باش نذكروك، دونك خاصه في التقلبات الجويه هذه الحمله هذه مركزه في التقلبات الجويه. احترام مسافه الامان تزامن مع تساقط كميات معتبره من الامطار والثلوج في المناطق او الولايات الشرقيه. نظمت مصالح امن ولايه ميناء حملات تحسيسيه مشتركه مع مصالح الدرك الوطني تحت شعار المطر نعمه فلا تجعله بسياقتك المتهوره نقمه. الحمله استهدفت جميع مستعملي الطريق ومن جميع الفئات، وهدفت الى ارسال رساله نبيله وهي ضروره احترام قانون المرور، احترام المسافه الامنيه، والتحلي بروح المسؤوليه و المراقبة اليومية للمركبة. نقدم جميع مجموعة من النصائح لمستعملي الطريق تتضمن السياقة الصحيحة أثناء التساقطات الكثيفة للثلوج والتساقط الغزير للأمطار، حيث من بين هذه النصائح أكد على مستعملي الطريق خاصة سواق النقل المشترك سواق الحافلات والشاحنات احترام المسافة الأمنية وقليل من التحركات إلا للضرورة تساقطات كثيفة للثلوج. مليحة للناس أكل، مليحة للناس أكل، ما الناس تعود ما تتهورش وتسوق بتأني، يقول لك في التأني السلامة وفي العجلة الندامة.